السلام عليكم البنات، السلام عليكم متتبعات قناه هناء شانيل. مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غادي نشارك معكم واحد الطريقه باش نحضروا الطارت من ا حتى زد، طريقه بالتفاصيل بمناسبه هكا دخول السنه الجديده او ليله عندكم شي مناسبه خاصه. المهم البنات كنتمنى يا ربي الطريقه ديالي تكون بسيطه وتكون واضحه، وكنتمنى يا ربي تستافدوا. هنا البنات عندي 5 ديال البيضات يكونوا بحراره المطبخ. انا كانوا عندي في الثلاجه ولكن جبتهم مده ديال 3 سوايع، مع ذلك بقاو باردين. فشنو درت؟ خديت واحد لو بول درت فيه الماء طايب، عاد حطيت فوقه هذاك لو بول اللي درت فيه البيض، ودرت معاهم واحد الساشي ديال الخميره ديال الفاني وواحد رشيشه ديال الملح، وغادي نبقى نزيد السكر تدريجيا وانا كنضرب لمده ديال 10 دقائق حتى يضاعف لنا الحجم ديال البيض ديالنا. وهكا عاد غادي نحبسو باش غادي نزيدو الدقيق. يعني الطريقه ديال الجينواز البنات كل واحد وكيفاش كيديرها، كاين اللي كيفصل الصفار ديال البيض على البيض ديال البيض وكيدرب كل واحد بوحدو. انا شخصيا هذه هي الطريقه اللي كتجيني سهله، وهذه هي الطريقه المعتمده عندي والحمد لله شحال من واحد كيجربها وكتنجح له. المهم البنات غادي كما قلت لكم كنديروا كنديروا دوك 5 حبات ديال البيض مع الفانيا ومع رشه الملح، وكنبقاو نزيدوا السكر تدريجيا وحنا كنضربوا بالضراب ديال الضو هكا حتى كنوصلوا حتى كيضاعف الحجم ديال البيض لمده ديال 10 دقائق. بالنسبه لباقي المكونات فانا هنايا عطيتكم العبار بكاس العنبه بكاس ديال اتاي عادي. فبالنسبه للسكر فانا عندي كاس مع عامر، كاس تقريبا هكا ناقص غير شويه ديال السكر. الا درتو كاس ديال العنبه ديروا كاس لاروب ديال العنبه، كاس لاروب ديال العنبه، يعني كاس ما عامرش مزيان. بالنسبه للطحين فالا درتو بالاخر بالعبار ديال كاس ديال العنبه فحتى هو ديروا كاس ديال العنبه ديال الطحين ومعاه معلقه ديال الطحين. كاس ديال العنبه مع معلقه، فهمتوا؟ كاس ديال العنبه مع معلقه كبيره. انا هنايا كما قلت لكم عبرت بالكاس العادي، فانا درت كاس ديال الطحين مع نص كاس، يعني كاس ونص ديال هذا الكيسان العاديين ديال اتاي، درت كاس ونص. غادي نكتب لكم البنات المقادير في صندوق الوصف باش هكا نكتبهم لكم بالغرام، نكتبهم لكم بالعبار ديال كاس العنبه باش هكا كلشي يستافد ان شاء الله يا ربي. كما قلت لكم كاس مع مرش ديال سنيده ديال سكر كلاصي، وكاس ديال العنبه، وكاس ديال العنبه ديال الدقيق ومعلقه كبيره. صافي البنات هنايا غادي نبقى نزيد الدقيق تدريجيا، وبطبيعه الحال غادي ندير واحد الساشي ديال الخميره. بالنسبه للخميره ديال الحلويات كاين اللي كيديرها وكاين اللي كيستغنى عليها. المهم البنات هنايا الدقيق ما غاديش نديرو دفعه واحده، غادي نقسمو على 3 ديال الدفعات او 4، وكنبقاو نخلطو بسباتويل هكا من الفوق لتحت حتى كيندمجوا لينا المكونات كامله على هذا الشكل. غادي نبقى نضيف الدقيق، وبطبيعه الحال الخميره ما كنديروهاش في الاول، هي اخر حاجه حتى الدفعه الاخيره ديال الطحين عاد باش كنزيدوا الخميره على هذا الشكل كيف ما شفتوا. هنايا كيف ما شفتوا اخر دفعه غادي ندير معاها الخميره ديال الحلوه ساشي. ممكن ديروا غير نصف ساشيه وممكن تستغناو عليها. ممكن ديروا من الاحسن ديروا غير نص ساشيه ديال الخميره، واللي بغى يدير ساشيه كامله. فالمهم البنات الخميره على حساب. انا جربت شحال من مره كنديرها بالنسبه للجينواز العادي اللي ما كنديروش في هذا اللومول الغارق اللي كنديروه في الطاوه، فهذاك كندير فيه مره كندير فيه الخميره مره لا. بالنسبه لهذا كندير فيه انا بالنسبه ليا ضروري كندير فيه واحد الساشيه ديال الخميره ديال الحلوه. هنا البنات انا دائما كندير واحد المعلقه صغيره ديال الخل الابيض في اي نوع ديال الكيكه، في اي نوع ديال الكيك كيما بغاو يكون كندير فيه واحد المعلقه صغيره ديال الخل. فانا هنا البنات غادي نخلط من الفوق لتحت غير شويه، غير يدخل لنا هذاك الخل في الكيك، وغادي نخويوه في المول ديالنا اللي فرشناه بورق الزبده ودهناه بشويه ديال الزيت كيف ما غادي تشوفوا. هنا البنات خديت هذاك لومول فرشته بورق الزبده، وغندير له حتى في الجناب ورق الزبده، وغندهنوه بالزيت
وعاد غنخويو فيه الخليط ديال الكيك ديالنا وغندخلوه الفران اللي يكون بارد، عاد نشعلو وندخلو الكيكه عاد نشعلو ونخليوها تقريبا. انا خدات لي تقريبا اكثر من تقريبا خدات لي في 35 دقيقه، ولكن كنت منقصه الفران. انا ما عنديش فران الكتروني ولا اللي غادي نقول لكم العبار ديال درجه الحراره، بحالي بحالكم فران عادي. الله اكبر على الحق. كما قلت لكم البنات ما عنديش فرن كهربائي اللي غنقول لكم الدرجه بالضبط، ولا فرن اللي كيتحكم في درجه الحراره. فانا نقصت على النار ودخلته درتو في يعني عليت شويه لاطا، ما درتهاش من هذا النار وخليته حتى طبع غير الفران اللي فيه الزجاجه كيعاونك. كتشوفي اون فوا كتشوفي الكيك تنفخ كتحلي وبدا كيتحمر كتحلي الفرن. صافي البنات تقريبا قلت لكم خدالي واحد 35 دقيقه لانني كنت منقصه النار بزاف بزاف. وهذا الجينواز اللي كيكون في الطاوه عاليه اولا في لاطا عاليه كياخذ الوقت بارابور الجينواز اللي كنديروها غير في الطاوه رقيقه كتاخذ لنا 8 دقائق 10 دقائق حتى 15 دقيقه الا تعطلات. صافي البنات دابا غندخلها الفران ونعاودو نتلاقاو. هذا هو البنات الشكل النهائي ديال الجينواز ديالنا بعد ما خرجناها من الفرن. هذيك ما كتجيش الكيكه من الفوق، راكم عارفين الجينواز ديما كيجي داك الوجه ديالها هكا شويه بحال مكمش بحال. المهم هذا هو الشكل ديال الجينواز كيف ما شفتوا. جات البنات مفشفشه، جات خفيفه، جات رائعه جدا، وتقدروا تجربوها وعينكم مغمضه. الوصفه كتنجح. صافي البنات ومن التحت ملي كندهنوا الورق الزبده بالزيت فهي كتكون ساهله باش اننا نحيدوها من الطاوه. كيف ما شفتوا بغيت غير نوريكم كتجي البنات زوينه. غير هي الا بغيتوا تقطعوها فخصكم تصبروا عليها شويه عاد باش تقطعوها، لان الا قطعتوها في الحين فهي ما غاديش تبغي تقطع لكم. من الاحسن صبروا عليها حتى تبرد تماما عاد باش تقطعوها. انا هنايا الصراحه ما خليتهاش تبرد بزاف، خليتها غير واحد ساعه ونص ولا ساعتين ودزت كنقطعها. بالنسبه لطريقه التقطاع كنقطع الجوانب موس. من الاحسن يكون موس هذاك اللي فيه المنشار بحال المنشار موس اللي فيه المنشار، الموس اللي عنده سنينات. ومن بعد كتكملوا غير كتراسيو الجوانب ومن بعد كتدخلوا فيهم الخيط وكتقطعوا الكيك ديالكم عادي. الا كان الكيك بارد فهو كيساعدكم بزاف بزاف باش تقطعوا، كيكون ساهل بارابور الكيك اللي كيكون سخون. كيكون باقي الكيك مازال هشيش، مازال دغيا كيتفتت. من الاحسن الا كان بارد كيكون شاد راسو. صافي البنات دابا غادي نقطعها. هنايا بغيت نوريكم الطريقه، ما بغيتش نزرب بزاف باش تشوفوا الطريقه. صافي تراسيت الجوانب وغندخل هكا الخيط وغادي نقطعها. تقطعت الاولى عاد جيت كنوريكم الثانيه سمحوا لي. غير الكاميرا راه مره كتشعليها مره كتقولي راني شعلتها. راه التصوير والله كيدوخ البنات باش انكم ديروا حاجه وفي نفس الوقت تصوروها. راه ما حاسين بيا غير اللي كيصوروا، وانتم الا جربتوا شي مره فانتم غادي تعرفوا شحال كتكون القضيه شويه صعيبه. صافي البنات هنايا غادي نقطعو كيف ما شفتوا بالخيط على هذا الشكل. نشدو الكيك من الفوق باش ما يتقبلناش ونجبدو هذاك الخيط. صافي ها هي بسهوله البنات والله العظيم الا ساهله. الوجه ديال الكيكه من بعد غادي نوريكم. هنا البنات ها هو هذا الطريف الثالث. صافي قسمتها على 3 وهي باش غندير لا طارت. ساهله البنات غير جربوها ان شاء الله غادي تصدق معكم وغادي تنجح لكم. كنكون فرحانه بزاف ملي كيجرب شي حد شي وصفه من عندي وكيقول لي راه صدقات ونجحات، كنكون والله الا فرحانه بزاف وربي اللي عالم. صافي البنات دابا غنخليهم يبردوا تماما عاد ندوزو كما قلت لكم نخليهم يبردوا، لان انا قلت لكم ما خليتهاش تبرد بزاف وقطعتها. زربت عليها في التقطاع الصراحه. هنا البنات خديت الجينواز بعد ما زدت خليتهم يبردوا واحد شويه عاوتاني واحد ساعه اخرى. شديت هذاك الجينواز كنسقيوه بالحليب مزيان مزيان مزيان. كنأكد عليكم المهم اللي بغى يسقي بالسيرو، اللي بغى بعدا الكريمه البنات كريمه عاديه اللي كان مولفه كنستعمل ديال ايديال هذيك البودر كتعجبني، مع 4 يطرو ديال الحليب يكون بارد. وزدت لها تقريبا واحد 4 ديال المعالق كبار ديال الكاكاو المر عاد باش عطاني داك اللون القهوي اللي كتشوفوا. وفزت لها الكاكاو مره 4 ديال المعالق فانا زدت 2 معالق ديال سكر سنيده باش ما تجينيش الكريمه مره ولا تجيني ما يجيني داك راكم عارفين كاكاو مر باش ما تجينيش الكريمه مره. زدت فيها شويه السنيده.
صافي البنات بالنسبه كيفاش باش تسقيو بشنو ما بغيتو. اللي بغى يسقي بالحليب، اللي بغى يسقي بموناضه، اللي بغى يسقي بعصير، اللي بغى يسقي بالسيرو ديال الماء وسنيده، فانتوما احرار، نتوما شنو ما بغيتو شنو ما كيعجبكم ديروا. صافي البنات هنايا كنكمل كنزيد الكريمه كيف ما شفتوا. الا بغيتو ديروا الكريمه بالبوش باش هكا تجيكم سهله، فممكن انكم تخويو هكا، ديروا الكريمه في واحد الجيب حلواني وتخويو هكا الكريمه من الاحسن الا بغيتو. انا ما استعملتش هنايا كاع الجيب الحلواني، ما استعملتوش نهائيا. صافي هنا غادي ناخذ واحد، المهم هنايا جبت واحد الانواع من الشوكولات، جبت اوريو هذيك كيندر هذيك اللعيبه، المهم جبت هكا شويه الشوكولات هو اللي غنديكوري به الكيكه، وفي نفس الوقت بغيت ندير هكا شويه الوسط باش يجي داك ليكيليبر ما بين الديكوراسيون والداخل ديال الكيك. هنايا خديت هذيك كيندر بديت كنقطعها على هذا الشكل، كنقطعها في الكيك. كنت باغا ندير في الطبقه الثالثه هذيك الشوكولا الاخرى اللي دايره بحال شكل ديال تويكس، هي ماشي تويكس ولكن راه البنات والله العظيم الا تلفها بالزربه كنحاول نزرب هاد الكيكه والله ما تصوروا. كنت جالسه ما بيا ما عليا قلت لا، قلت ضروري ندير شي طارت للبنات يقدروا يبغيو يصايبوا شي طارطه بمناسبه دخول السنه الجديده، فعلاش لا ما نصايبش معاهم شي طارت هكا نستافدوا كاملين، وان شاء الله يا ربي تعجبهم. وما بغيتش ندير طارطه عاديه، بغيت ندير هكا شي طورطه بالكلاصاج، شي طورطه اللي ممكن انكم تحضروها في اعياد الميلاد ولا داكشي، علاش درتها بهذا الشكل. وصافي درتها البنات الطبقه الثالثه عاوتاني سقيت بالحليب، وكيف ما شفتوا دهنت الكريمه. كنديروا الكريمه هكا من الفوق، وكنحاولوا نسرحوا السطح ديال الجينواز. هنا البنات انا ضعف وانعدام الماتيريال، ما عنديش ماتيريال بزاف كيف ما كتشوفوا، غير هادشي اللي قدامكم. هذاك الصحن الدوار فهو كيعاون بزاف بصراحه. انا ما عنديش، فشنو هنايا درت خديت غير سباتول وبديت كنحاول نصايب بها. من بعد فكرت خديت كنت كنهضر انا واختي صراحه، وقالت لي في لاطار ديال لانيفرسير، وقلت لها راه ما عنديش هذيك سباتول باش كنسرحو. هي تقول لي وديك الساعه خدي مسطره. وصافي داكشي اللي درت بالنصيحه ديالها. وهاد المره فاش جيت كنصايب هاد لاطار تمشي جبت واحد المسطره، وهي يلا انا الصباح جبتها وهي هرستها لي. صافي خديت غير نصف ديال هذيك المسطره هي باش قديت لا طارت. كيف ما غادي تشوفوا البنات من اشياء قليله نقدروا نصايبوا حاجه زوينه. ماشي ضروري يكون عندنا كل شيء باش اننا نديروا شي حاجه هكا، غير داكشي اللي عندنا نصايبوا شي حاجه اللي نكونوا حنايا فرحانين بها ونفرحوا بها عائلتنا. صافي البنات انا كنحاول نصايب السطح ديال الكيكه ديالنا. بعد ما غادي نسرحوا غادي ندخلها الكونجيلاتور الليله كامله. نتوما البنات تقدروا تاخذوا غير هاد الفكره وتذوقوها غير بلا كريم، ولا ما ديروش الا ما بغيتوش ديروا الكلاصاج فماشي مشكل، ديك الساعه صايبوها ديكوريوها وخليوها واحد الساعه ولا ساعتين وقدموها. ولكن الا كنتو غادي ديروا الكلاصاج ميغوار فوق لو كيك ديالكم، ضروري ومؤكد انها اكثر من 6 سوايع تجلس في الكونجيلاتور. ومن الاحسن ليله كامله. فاش كتجلس ليله كامله كتكون سهله باش انكم تخدموها. هنا البنات غادي نخليها ليله كامله ونعاودو. كيف ما قلت لكم البنات هنايا بعد ما ساليت، بعد ما درت هكا السطح ديال الكيكه مزيان بالكريمه غادي ندخلها للكونجيلاتور نخليها ليله كامله. هنا البنات نهار جديد يعني الصباح، فلاطارت صايبتها معكم بالليل. هنايا البنات في الصباح غادي نصايب الكلاصاج. عندي بالنسبه للكلاصاج اسهل كلاصاج بدون كريمه، سهل بزاف. عندي كاس معامر، نص كاس عفوا ديال الماء، هكا الكاس ديال العنبه، ديروا كاس ديال العنبه اولا كاس ديال اتاي عادي، نص كاس ديال العنبه. فبما انني كان عندي انا هنايا اليوم غير ورقه واحده ديال الجيلاتين، فانا ما كثرتش من الكلاصاج باش هذيك الورقه الجيلاتين تقر في الكلاصاج ويشد ديال الكلاصاج. الا كنتو غادي ديروا الا كانوا عندكم 3 د الورقات الجيلاتين ديروا كاس ديال الماء وكاس ونص ديال سكر سنيده. انا هنا درت نص كاس ديال الماء وكاس ديال سكر سنيده. غادي نديرهم فوق النار يغليو حتى يغليو تيوليو بحال السيرو تذوب سنيده، وداك اللون ديال داك الكلاص ديال السنيده والماء كيولي بحال الصفر شويه. هنا البنات بعد ما غلينا هذاك السكر سنيده مع الماء وهو كيغلي غنحيدوهم فوق النار ونزيدوا عليه الشوكولات. غادي نوريكم من بعد البنات غادي نكتب لكم المقادير في صندوق الوصف بالغرام، لان هنايا كنسجل الفيديو ما حداياش الورقه ما بقيتش عاقله شحال فيها من غرام. هاد الطابليت هذه ديال الشوكولات استعملت هذه البنات اللي فيها نسبه الكاكاو شويه طالعه، ولكن ماشي مشكل تقدروا تستعملوا الشوكولات العادي
وما استعملتش البنات انا هنايا صراحه العبار ما التزمتش بشي عبار، بغيت ندير كيكه بدون ميزان بشي حاجه اللي سهله اللي كلشي الناس يقدروا يجربوها وان شاء الله تصدق لهم. درت هنايا هذاك الشوكولا البنات، وغادي نزيد واحد المعلقه ديال الكاكاو مر كما قلت لكم فوق. هذاك الماء خصو يكون سخون وسكر سنيده يكونوا كيغليو يرجع اللون ديالهم بحال ذهبي. وغادي نزيدو فوق منهم مباشره شوكولات، وملي يذوب هذاك الشوكولات مع التحرك نزيدو عاوتاني معلقه كبيره ديال الكاكاو مر ونخلطو مزيان. وغادي نزيد نص كاس ديال الحليب. هنا البنات ما كيبانش لان يدي مغطيه بيدي وكنت كنزرب الفيديو، فانا ضفت نص كاس ديال الحليب ما بانش نهائيا، وبديت كنحرك مزيان. وغادي نزيد واحد الورقه ديال الجيلاتين، من الاحسن الا كان عندكم جوج ديروا جوج. درت واحد المعلقه عفوا واحد الورقه ديال الجيلاتين اللي كنت دايراها في الماء طابت، ودرتها عصرتها وزدتها على الخليط وحركت مزيان. ضروري تحركوا مزيان بالفوي. من بعد غادي ناخذ واحد الصفايه وغادي نصفي هاد الكلاصاج ديالنا. ضروري من هاد المرحله ضروري ان الكلاصاج يتصفى. واتونسيون البنات تمشيو تقولوا تشدوا الكلاصاج مباشره وتخويوه على الكيكه، واخا راها باتت في الكونجيلاتور جامده، ولكن لا ما ديروش هذاك الغلط، خليوها حتى تبرد، خليو الكلاصاج حتى يبرد. ديروا فيه صبعكم كما قلت لكم وما يحرقكمش، يعني يجي بارد. عاد ديك الساعه خويوه فوق لا طارت ديالكم. هنا البنات جبت لا طارت باش غادي نخوي فوق منها الكلاصاج البنات. غادي واحد الحاجه ثانيه هي فاش كنخويو الكوش الاولى ديال الكلاصاج كيجينا باهت. ما تخلعوش البنات تقولوا هذا الكلاصاج ما صدقش باهت، لا، عاودوا جمعوا هذاك الكلاصاج اللي تخوى لكم في الطبسيل اولا في البلاطو ولا شنو ما كنتم مفرشين، وعاودوا خويو الكوش الثانيه من فوق لا طارت. وهذيك الكوش الثانيه هي باش كتجي الكيكه كيجي اللون ديال الكلاصاج زوين. غير هي البنات هذاك الكلاصاج بعد ما ديروا الدفعه الاولى عاودوا ردوا الكيكه للكونجيلاتور. بين ما جمعتوا هذاك الكلاصاج اللي كنتو دايرينه اللي تجمع في الطبسي اولا في البلاطو، عاد عاودوا جبدوها، يعني ردوها للكونجيلاتور واحد 15 دقيقه ولا تيشد هذاك الكلاصاج الاول راسو. عاد خويو الطبقه الثانيه. كنتمنى البنات يكون واضح وان شاء الله كلشي واضح في الفيديو. كما قلت لكم هنا غادي نخويو الطبقه الاولى ديال الكلاصاج. خويو غير بالمعلقه، ما تخويوش مباشره بهذيك تشدوا بلاصه واحده وتخويو فيها، راه الكيك ديالكم غادي يتخسر. خويو غير بشي معلقه غير هكا بشويه. كما قلت لكم هو كيبان لنا اللون ديال الكلاصاج باهت، كنخويو على الكيكه وكتجينا باهته. فحنا ضروري ما غادي نخويو الكوش الاولى ونعاودو نزيدو الكوش الثانيه باش هكا يجينا اللون داك الماغون غامق، ما يجيناش هذا الماغون فاتح بحال هكا. كما شفتوا البنات انا خويت الطبقه اولا الكوش الاولى ديال الكلاصاج وجاني باهت. انا ما بغيتوش يجيني باهت بحال هكا، بغيت اللون ديال الكلاصاج يجيني داك ماغون فونسي، يجيني قهوي ناصح. غادي نجمع هذاك الكلاصاج غتشوفوا. غادي نحط هذيك لا طارت في الكونجيلاتور كيف ما شفتوا جاتني باهته. فانا غادي نحيد هذيك لا طارت غنديرها في الكونجيلاتور، وغادي ناخذ هذاك الكلاصاج اللي تخوالنا في التبسيل وغادي نردو في الكاسرول باش غادي نعاود نخويه من فوق الكيكه. خليت الكيكه دابا كيشد راسو هذاك الكلاصاج اللي درنا الاول، وعاد غادي نجيبو لا طارت باش نخويو الطبقه الثانيه. هاني جبت البنات لا طارت كيف ما شفتوا بعد ما جلست في الثلاجه هو دابا هاتت بزاف، بان داك الكلاصاج باهت ما جاش النتيجه زوينه. فانا غادي نزيد هذه البنات كنقولها لكم المبتدئات بحالي، انا ما كنعتبرش راسي معلمه ولا انا بحالكم مبتدئه وكيوقع في اول مره فاش درت لا طارت بالكلاصاج باقا عاقله. بدات جاتني باهته وبقيت كنقول شنو هذا الشيء راه ما صدقاتش راه هذه. وعاود جمعت هذاك الكلاصاج وخويتهم فوق منها وجات النتيجه رائعه جدا. ما تخافوش البنات. صافي هنايا غادي نعاود نخوي الطبقه الثانيه كما قلت لكم اولا الكوش الثانيه ديال الكلاصاج، وعاد غادي نحطوها في كونجيلاتور باش تعاود يشد راسو الكلاصاج. عاد ديك الساعه نديرو الديكوراسيون الاخيره. كما شفتوا فاش الكلاصاج ما حدو اصلا كيتعطل شويه، ما حدو بحال كيختار شويه وكيجي ساهل وكيشد فوق الكيكه. صافي البنات بعد ما درت فوق من الكلاصاج كيف ما شفتوا هنايا خديت هذيك صايبت هكا واحد لي ديكوراسيون بالشوكولاط بيض. غير صراحه كنت بغيت نشارك معكم ولكن عصبني داك الشوكولاط. كنت قلتها لكم الشوكولاط البيض اللي عندي داك اللي كيختر دغيا وكيتجمع دغيا،
فانا كنت شريت داك النهار باكيه ما بغيتش نرميها، فانا كنصايب بها، ولكن كنتقاتل معاه وكنصايب بها. ان شاء الله الا بغيتو طريقه باش ديكوريو بالشوكولاط الابيض اولا شوكولاط كحل اولا المهم ديكوراسيون بالشوكولاط، كتبوا لي في التعاليق وان شاء الله ندير لكم فيديو بوحدو هكا بزاف ديال الانواع ديال لي ديكوراسيون اللي نقدروا نصايبوا باش نديكوريو بهم لي طارت ديالنا ان شاء الله على راس والعين. نزيد نقلب هكا ونزيد ناخذ زعما افكار جديده وندير لكم فيديو يكونوا فيه واحد 10 ديال انواع ديال هكا لي ديكوراسيون بالشوكولاط. هنا استعملت كاوكاو كان عندي محمر ومهرمش، غنديرو غير في الجناب لتحت في ديال لاطارت، تقدروا ديروا اللوز فيلي ولا اللي بغيتو المهم ديروه لتحت. انا درت غير في الجناب غير لتحت ديال لاطارت صافي غندور عليها كامله. وبالنسبه للديكوراسيون انا تقدروا كما قلت لكم تكتبوا ولا ديروا غير خطوط هكا بالشوكولاط، ولا نتوما احرار ديروا الا بغيتو ديروا غير جوج خطوط هكا بالشوكولا وصافي. غير انا شنو درت هنايا خديت واحد الانواع ديال الشوكولاط كما شفتوا. هنايا خديت هذيك اوريو اللي كتكون مغطيه بالشوكولاط، درت واحد جوج بحال هكا، خديت هذيك كيندر حطيتها، خديت هذيك الشوكولا الاخرى داك النوع اللي قلت لكم بحال تويكس هو هذا حطيته. مهم غير باش تبان بانها شوكولاته. انا كنت مشهيه بصراحه شي طورطه هكا بالشوكولاط ودرتها. كنت هكا كنشوف بزاف خصوصا في خاطري ندير هادوك لي لايرز كيك، في خاطري نصايب شي لايرز كيك هكا دوك لي طارت العاليين وتكون بالشوكولا، تكون هكا بنوع واحد، مثلا نديرها باوريو ندير الكريمه لداخل باوريو وندير الفوق باوريو، ولا تكون مثلا بكيندر ونعمر لداخل بكيندر وندير الفوق كيندر. يعني يكون واحد الغابيل ما بين شنو دايرين في الكريمه لداخل وشنو باش ديكورينا. ولكن هذاك اللومول العجيب ديال لايرز كيك باقي ما لقيتوش وصيت عليه كاع والو ما لقيتش هذاك المول. ان شاء الله يا ربي خصني نقلب عليه خصني نوصي عليه هنايا في تنخرج ان شاء الله نوصي عليه واحد مول، واحد السيد كيبيع داكشي ديال الحلوى ونوصي عليه يجيبوا لي الا بغى. صراحه عاجبني هذاك لومول وان شاء الله غناخذو باش هكا ندير معكم دي طارت ان شاء الله يعجبوكم. صافي البنات كتبت فيها هكا ديك بوناني من الفوق. كما قلت لكم هذوك انواع ديال الديكوراسيون بالشوكولاط ابيض الا بغيتو اولا الشوكولاط كحلي الا بغيتو ان شاء الله نديرهم لكم فيديو بوحدو، لان الفيديو ديجا جا فيه شي كدا 20 دقيقه. الا بقيت مقاتله مع داك الشوكولاط كنوريكم الطريقه فغادي يجي الفيديو فيه شي نص ساعه ولا ما بقاتش الطورطه هذه ولات فيلم قصير. ان شاء الله يا ربي تعجبكم الطورطه. النتيجه البنات كتجي زوينه، كتكونوا فرحانين كتكونوا صايبتوا شي حاجه في الدار كتكونوا فرحانين بزاف والله العظيم. احسن ما كتاخذوها بارده، كتمشي كتخلصي وكتاخذيها بارده ماشي بحال فاش كتصايبيها وكتعرفي شنو درتي فيها وكتبقاي متشوقه ان عائلتك كتذوقوها ويقولوا لك هكا الراي ديالهم فيها. كنتمنى ان شاء الله البنات تعجبكم. انا ما كنقول لكمش احتفلوا براس السنه بعدا هذه للاشاره فقط. انا غير شفت الناس بزاف كيسولوا بغاو هكا لي طارت وكيطلبوا منك ديري لهم لي طارت، كيبغيو يصايبوا هكا دي طارت في اي مناسبه، سواء هكا في بمناسبه دخول السنه الجديده سواء هكا انيفرسير كل واحد وشنو. فانا قلت غادي نديرها هكا نديرها الا بغاو البنات ياخذوا فكره. وان شاء الله هي البنات الطريقه ديالي وطريقه الشرح تكون واضحه. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تعجبكم النتيجه. وبطبيعه الحال غادي نوريكم الشكل ديالها كي كتجي من الداخل. وإلا عجبكم البنات هذا الفيديو ديال هذا النهار خليوا لي لايك بارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء ديالكم. شكرا بزاف على الدعم وعلى المسانده ديالكم وعلى التشجيع ديالكم اللي بيه انا باقا مستمره في يوتيوب. شكرا بزاف لله يخطيكم عليا، تهلاو في راسكم بزاف كنبغيكم بزاف. السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديوهات جديده. وفي اخر الفيديو غادي نخليكم الشكل النهائي ديال لاطارت كي كتجي من الداخل كتجي واعره. انا دقتها كنسجل الصوت ديجا راني دقتها جات واعره البنات، غير جربوها ان شاء الله غادي تعجبكم. يلا السلام عليكم، خليتكم في راحه الله، تهلاو في راسكم. وهنا البنات بعد ما قطعت لاطارت كنوريكم الشكل ديالها من الداخل. جات البنات رائعه جدا، كنتمنى ان شاء الله انكم تجربوها. بطبيعه الحال نتوما الديكوراسيون ديروا اللي بغيتو استعملوا الا بغيتو تستعملوا غير جينواز وديروا ديكوراسيون اخرى. المهم جربوها البنات راه كتجي زوينه بزاف وبصحه وراحه. كنتمنى يا ربي الفيديو يعجبكم. شكرا بزاف وتهلاو في راسكم.